وهنا هي تجيب لي هذه، مش نعمل هكذا، لا. كي نروح اجنب نلقى صعوبة. لازم نعلم بلي لازم هذه هي نروح من نفس الشيء، لازم عبارة تاع اليسرى، لازم الرجل اليمنى هي تبوسيني ليا، بس كيفاه؟ لازم الثاني يدور 45 درجة، ابوي شوية، من بعد ندفع من هنا. اوكي؟ هذا شيء مهم جدا. وعندنا les katas كيما قلنا، les katas ين sandan ين godan، مش نبدا directement هكا. لازم 1 2 3 شوف 1 لا نخدم، شوف هكا ما شوف هاني faut que tu lâches، لازم 1 2، شوف انا واش نخدم هنا، pousse pousse، هنا كاينه explosion تاع l'hanche. اوكي، donc لازم les articulations، les joints، هادي هما اللي 1 2. اوكي، next 私 追い突きより足2 よし3よし。オッケー。はい。